سلام للجميع وأهلا وسهلا فيكم من جديد بقناتي فلوجز ودعابير. اليوم بدنا نعمل مع بعض البايلا. البايلا هي أكلة إسبانية مشهورة كتير بإسبانيا، وعلى فكرة تاريخها كتير قديم ولسه لحد الآن من أشهر الأكلات عندهم. هي عبارة عن مأكولات عن الثمار البحرية ومع الرز وشوية خضار، ومكوناتها كتير تحضيرها كتير بسيط. إذا كانت متواجدة عندكم هاي المكونات وفيكم تستغنوا عن أي نوع صنف أنا حطيته، تابعوا معي المقادير وبنشرح أكتر. أول شي في عندي هون الأويستر. يعني عندي تشكيلة من ثمار البحر بين الأويستر والشريمب، الكمية والنوعية أي نوع موجود عندكم وأي نوع أنتم بتحبوه. في عندي نوعين من الشريمب الجامبو المطبوخ والني، وفي عندي كمان السلطعون دنب سلطعون كمان أنا جايبتهم كلهم هدول من محل مترو مفرزين، اسم المفرزات. وبالنسبة للخضار في عندي الفلفل الأخضر، وفي عندي كمان هون كالاماري. إذا ما بتحبوا أي صنف من هذا النوع فيكم تستغنوا عنه. وفي عندي هون المسلز اللي هو بلح البحر. وهلأ بنبلش بالتحضير. أول شي المشهورة بهاي الوصفة البايلا إلى طنجرة خاصة فيها. تقلاية تكون هيك تكون غميقة وبنفس الوقت مثل ما شايفين مثل هاي تقريبا. حطيت هون زيت زيتون، وحطيت البصلة والفلفل حتى تدبل شوي، يدبلوا شوي عندي. وبعدين رح ضيف باقي المكونات. أول شي رح أحط 4 كوبين من البندورة المقطعة. إذا في عندكم علبة جاهزة فيكم تحطوها أو تقطعوا تقريبا 4 حبات من البندورة الحمراء، وبس بنحركهم مع بعض هيك وبنحط عليهم الفلفل والبابريكا. المشهورة بهاي الأكلة البهارات ما فيها كتير بهارات، هي بس عبارة عن فلفل فليفلي حد يعني البابريكا والملح، وكمان الزعفران بس ما كانت متواجد عندي. لو عندكم زعفران بتحطوه للمي تبع الرز. هلا بالنسبة للرز أنا استعملت هون كوبين من الرز الإسباني، الرز الحبة القصيرة. فيكم تستعملوا أكيد المصري، المهم يكون رز حبته قصيرة. بنحركهم كتير مع بعض ورح نضيف عليهم المي. رح أضيف على 4 أكواب من المي السخنة تقريبا، لأنه أنا حطيت هون كاستين من الرز، والرز ماني نقعته بس غاسلته. بس بنحركهم مع بعض، وقبل ما تنشف أو تغلي كتير تغلي أو تنشف المي عن الرز أو يستوي الرز، يعني بهالمرحلة دغري رح نضيف ثمار البحر بطريقة مرتبة على صينيتنا هيك، هي عم تسخن المي لتستوي الرز. هلأ بنحط ثمار البحر. أول شي بلشت بالقريدس، يعني وهون الطريقة اللي انتو بتحبوا تزينوا فيها الصحن، لأنه بالنهاية رح ناكلها بهاي الصينية على فكرة. المهم بنحط القريدس. هون القريدس اللي جايبته هون جامبو مانو مطبوخ، وهلأ رح ينطبخ كلياته بيستوي بالبخار اللي رح يطلع من المي أثناء طبخ الرز. وبنحطه وبنوزعه بالطريقة اللي انتو بتحبوها على كيفكم. وأي نوع من هاد ما بتحبوه أو ما متواجد عندكم فيكم تستغنوا عنه، وكمان فيكم تعملوها مثل ما قلت لكم بلحمة أو بدجاج اللي بتحبوه. وهلأ رح وزع هون الأويستر. مثل ما شايفين أنا جايبته هذا مفرز، وهني عادة بيحطوه بالشلفز يعني بالقشرة تبعه. أنا هذا جايبته من دون قشرة ومفرز، بتلاقوه كمان بمحلات مترو. بس هيك بنوزعهم. بنضيف كل المكونات اللي نحنا فرجيتكم إياها بالبداية مثل ثمار البحر. هلأ رح ضيف هون الكالاماري. كمان لاحظين الكالاماري لساته ناي ما طبخته، هلأ كلهم رح يستووا مع بعضهم. هلأ بحكي لكم لبين ما بفرجيكم هاي القصة رح احكي لكم شو هي أكلة البايلا. البايلا هي اشتهرت بأيام زمان كتير بإسبانيا وأيام الرومان، وقت اللي كانوا يطبخوا للملوك يطبخوا السي فود، لأنه ثمار البحر كانت كتير مشهورة بإسبانيا، متواجدة قريبة على البحر متواجدة. وكانوا بدهم يطعموا العمال ويطعموا العمال، وخاصة العمال المغاربة أو العمال العرب أو أي عمال موجود عندهم. ما تكفي الكمية السي فود أو تكون كتير غالية يحطوا مع رز. وهي بايلا يعني بقايا، بمعنى بكل معنى الكلمة بقايا. وعلى فكرة انشهرت وصارت كتير طيبة. وأظن هي القصة تبع البايلا. البايلا يعني بقايا، يعني أي شيء كان مثل left over بالعربي بالإنجليزي left over، كل شيء بقيان عندهم بيحطوها. هلا مثل ما ملاحظين أنا غطيت الطنجرة لمدة 10 دقايق لربع ساعة حتى استوى الرز وستوت عندي حبات السي فود اللي أنا حاطته بكل أشكاله. وخلصت هي كل الطبخة كلها بتاخد عبارة عن ربع ساعة تحضير وربع ساعة طبخ،
وجاهزة. هاي الوصفة كتير سهلة لرمضان، تعملوها قبل بنص ساعة من الإفطار بتكون جاهزة وعن جد طيبة. بس التزيين مثل ما بتحبوا، بنزينها بالليمون لأنه ضروري مع الأكلات البحرية يكون في ليمون، يعني كل حدا بياخد بصحنه بيعصر على صحنه بعد ما بيسكب الليمون، كتير طيبة. وكمان فيكم تزينوها بالبقدونس، هي شي متواجد عندكم بس هيك حتى تزيد يعني من جمال الصحن. بنصحكم كتير بهي الطبق البايلا، إن شاء الله تكون الطريقة واضحة عندكم. وأي سؤال أو استفسار فيكم تكتبوا لي بصندوق الوصف أو تابعوا حسابي على الإنستغرام، حتى إذا طبقتوا هاي الوصفة ابعتوا لي، كتير بنصحكم فيها، مغذية. إذا الأولاد بيحبوا السي فود أكيد رح يحبوا هذا الطبق وإن شاء الله تكون عجبتكم الوصفة لليوم. إذا حبيتوها أكيد لا تنسوا تحطوا لي اللايك، وإذا كنتوا أول مرة بتشوفوا قناتي أو صفحتي على الإنستغرام لا تنسوا الاشتراك. وشكرا لكم للمتابعة، وبتمنى رمضان مبارك وصيام مقبول للجميع.